تخيل معايا شاب يتيم وكل زمايله اللي في المدرسة بيتنمروا عليه، لكن بتحصل المفاجأة، بيكتشف إن عنده قوة مرعبة، قوة بتعادل قوة ملك الشياطين ويمكن أكتر. ركز بقى معايا في اللي جاي، اذكر الله في قلبك وما تنساش تصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بقالي كتير ما طلبتش منكم تفاعل على أي فيديو، وروني بقى هنوصل الفيديو ده لكام لايك. وما تنساش حساب الانستجرام بتاعي تحت في صندوق الوصف، مستنيك هناك، برد على كل اخواتي. بدايتنا النهارده مع شاب اسمه شو، واللي بيكون خارج مع اخته شياو عشان يفسحها في المهرجان، ورغم ان هي بتطلب منه طلبات كتيره وحاجات عاوزه تشتريها وهو معهوش فلوس، لكن بيوافق على كل طلباتها عشان ما يزعلهاش. وبعدها بيكون في عرض على المسرح واللي هيضربوا فيه الالعاب الناريه، وبتكون الدنيا زحمه جدا وما بيكونوش شايفين العرض هما الاتنين، لكن بيقرر شو انه يضحي بالعرض عشان خاطر اخته وشالها عشان هي تتفرج، مع انه هو اصلا مش شايف اي حاجه. وبتكون شياو فرحانه، لكن شو بيتعب من كتر ما هو شايلها، فبيقرر انه ينزلها ويقربوا من المسرح شويه. واول ما وصلوا بقوا قريبين جدا من الراجل اللي بيقدم العرض واللي بيكون بيعمل اشكال كتير من النار. وبيحس شو ان في حاجه غريبه، كانه اول مره يشوف عرض النار، وما بيكونش عارف يحدد اذا كان الشخص ده بيعمل الحركات دي كخدعه ولا سحر ولا دي اساسا قوه خارقه. والعرض بينتهي لما الالعاب الناريه بتضرب في الجو، وبيكون كل اللي موجود في المهرجان مبسوطين. لكن شياو وهي مروحه سالته هو الراجل ده عمل كده ازاي بالنار، فقال لها الحقيقه هو مش عارف هو عملها ازاي، فاقترحت عليه انهم يدخلوا الكواليس عشان يعرفوا، وممكن ده يكون سبب انهم يشتغلوا الشغلانه دي وساعتها هيكسبوا من وراها فلوس كتير. لكن شو قال لها لا، مستحيل يقولوا لنا على سر مهنتهم. لكنه رجع افتكر انه عاوز يعرف فعلا هم عملوها ازاي، لانه مش مقتنع ان دي خدعه. وفعلا بيدخلوا هم مستخبيين لحد ما بيوصلوا للكواليس، وهناك بيستخبوا ورا ترابيزه وبيكون في ناس كتير واقفه لحد ما واحد منهم بيطلع مسدس وبنشوفه بيضرب بيه واحد تاني. فساعتها الشو بتخاف وبتصرخ، وده اللي كشف مكانهم وسالهم واحد بتعملوا ايه هنا، فقالوا له انهم كانوا رايحين الحمام بس تاهوا، فقال لهم احنا شرطه والعمليه دي سريه، وقال لهم على مكان الحمام وخلاهم يمشوا. لكن شو بينه وبين نفسه عارف انهم اكيد بيضحكوا عليه وانهم مش شرطه اساسا. واول ما خرجوا من الكواليس بيقابلهم واحد اسمه زيوي وبيسالهم انتوا شفتوا ايه في الكواليس، لكن مرضيش شو يرد عليه وخد اخته ومشي، وبيتكلموا مع بعض وهم ماشيين. وهنا بنعرف ان شو وشياو مش اخوات من الدم، لكن كانوا عايشين مع بعض في دار الايتام، وبيعدوا على واحده اسمها العمه لين وبيطمنوا عليها، وبتكون قاعده قدام البيت بتعمل دواء اعشاب لجوزها واللي اسمه السيد لي واللي شكله تعبان شويه. وبعد ما بتروح شياو بتقعد تتفرج على التلفزيون وبتسمع في الاخبار ان في طفل عنده 3 سنوات قدر انه يخرج ليزر ازرق من عينه، وست عجوزه عندها 70 سنه اختفت من العدم وظهرت في مكان تاني. وساعتها شو بيحاول يحضر لها العشاء، لكنها كانت طالبه انها تاكل اندومي، لكنه رفض وضربها بالسلسله بتاعته، فعملت نفسها بتعيط لحد ما قال لها خلاص هروح اجيبلك. ولما خرج بيفتكر ايام ما كانوا هما الاتنين في دار الايتام، وكان في دايما 3 من زمايله بيضربوه، وكانت هي الوحيده اللي بتفضل واقفه جنبه رغم صغر سنها. واثناء ما هو ماشي في الطريق بتيجي عربيه تريلا ضخمه وبتخبطه وبيقع على الارض والدم حوالين جسمه، وساعتها السلسله اللي كان لابسها بتنور وبترفع جسمه بعيد عن الارض، وبيفضل الدم يضخ في جسمه كله. بتحصل معجزه وبيفوق ومش بيكون حاسس باي وجع، وفي نفس الوقت بيكون السواق واقف جنبه شكله مرعوب عشان مفكره مات، لكن بيقدر شو انه يقوم من مكانه وبيقول للسواق انت الغلطان، انت خبطتني وانا ماشي على ممر المشاة ولازم تدفع لي فلوس كتعويض. لكن السواق بيخاف وبيجري يركب عربيته، بيهرب بسرعه وبيقول على شو انه شبح، لكن شو بيفضل يسال نفسه هو انا ليه مش حاسس باي وجع، وبيقول لنفسه انه ممكن يكون عنده قوه خارقه. وبعدها بيكمل طريقه وبيروح السوبر ماركت بيشتري الاندومي، لكن صاحب المحل بيخاف منه وبيقول له انت ايه اللي حصل لك، فلما بيشوف شو الدم على دماغه بياخد الاندومي وبيجري بسرعه لدرجه انه بيخبط في الناس وهو بيجري. ولما بيدخل لاخته بتساله ايه اللي حصل، فقال لها ان في عربيه خبطته لكن خبطه بسيطه وما حصلوش حاجه، وبيديها الاندومي بتاعها وبيقول لها انه هيدخل يستحمى عشان يشيل اي اثار دم من على جسمه. لكن وهو في الحمام فضل يتاكد ان مفيش اي جروح، وكان مستغرب جدا لحد ما خد باله ان في علامه ظهرت على كف ايده الشمال، وهو قاعد بالليل لوحده بيتفاجئ ان في قايمه ظهرت قدامه وموجود فيها اسماء اشخاص ما يعرفهمش، وبيفتكر السواق لما خاف منه. ساعتها ظهرت ارقام على راسه، وكمان نفس الارقام دي ظهرت عند صاحب السوبر ماركت، حتى ظهرت في الناس اللي خبط فيهم في الشارع. وهنا بيفهم ان قوته الخارقه اشتغلت وانها بتزيد لما بيخوف اي حد، وبيقول لنفسه انه بالطريقه دي ممكن يبقى ملك الشياطين، وبيظهر قدامه انه ممكن يلعب لعبه اليانصيب، وفعلا بيشغلها وبيكسب تفاحه، ولما بياخدها ما بيكونش عارف يعمل بيها ايه، لكن جرب ان هو ياكلها، وساعتها طلعت ليزر احمر، وده زود قوته الجسمانيه بعضلات وخلته حاسس براحه كبيره. وبيكون كل مره بيلعب فيها بيتخصم منه 100 نقطه، وهو كان عنده 501 نقطه، ووصل انه بقى معاه نقطه واحده بس. لكن بيكتشف ان لما
فلما الشاو طلبت منه يعمل لها الاندومي قال لها اعمليه لنفسك، فاتضايقت منه، وده ساعتها كسبه 100 نقطه لانه تسبب ليها بمشاعر سلبيه، وبقى مبسوط جدا انه كسب نقط تاني. وبعدها كان قاعد بيتفرج على التلفزيون وبيعرف ان في حريقه في السوق اللي في نص المدينه، وقرر انه هيطلع يشوفه من فوق سطح البيت. لكن لما طلع اتفاجئ ان الاتنين اللي شافهم في كواليس المهرجان موجودين، فاستخبى منهم بسرعه، وبعدها بيقربوا منه فبيحاول انه يهرب منهم بسرعه. وقبل ما ينزل على السلم بيشوفوه وبيسالوه انت بتعمل ايه هنا؟ فقال لهم ان ده بيته وده السطح بتاعه، وهو كان خارج يجيب الفجل بتاعه من فوق السطح. فقالوا له انت لازم تدخل البيت حالا لان الوضع خطير وما تخرجش ابدا. وبعد كده فضلوا يتنططوا فوق سطح البيوت، وبينزل شو بعد ما كان مرعوب، وبيشوف اخته وبتقول له انت بتتكلم مع مين بره؟ لكن بيقاطعهم صوت واحد وقع من فوق السطح. لكن شو بيقول انه هيخرج لوحده، وبيقول لاخته ما تخرجش ابدا، وده بيخليها تتضايق، وساعتها برضه بيكسب من وراها نقط. لكن بعد لحظه بيشوفها خارجه وراه، وبعدها بيفكر شو ان الراجل اللي وقع ده هو نفس الراجل اللي عمل الحريقه اللي كانت في السوق، واكيد كان بيهرب من الشرطه ووقع هنا. لكن شو بياخد باله ان هو عامل نفسه مغمى عليه، فبيقرر ان هو يضايقه عشان يكسب من وراه نقط، وفضل يقول له انهم مش هيساعدوه. وبعدها بيقرر ان هو يفوق لوحده، وساعتها بيطلب ميه، فجاب له شو شويه تلج وقال له كل دول احسن، فاتضايق اكتر وقرر ان هو يقوم. لكن شو بيزقه على الارض مره تانية، لكن فجاه بيمسك ايد شو وبيطلع من ايده نار، لكن النار دي كل شويه بتطفي، وكل ما هو بيتضايق شو بياخد نقط اكتر، لحد ما في الاخر قال لهم ان اسمه ليانج، وانه كان بس بيهزر معاهم وعاوز يمشي. فشو قال له خلاص روح وخلي بالك من الطريق وانت ماشي. وبعدها بيدخل شو الاوضه وبيقرر انه يشتري بالنقاط اللي كسبها فاكهه سحريه، ولما بياكلها بيحس انه كان طاير في الفضاء، وانه شايف دوران الارض حوالين الشمس. وبيخرج من الاوضه وبيشوف تليفون شياو، وبيكلم زمايله اللي بيكونوا بيتناقشوا عن الحريق اللي حصل في المدينه، فخد التليفون وبدا يكتب لهم رسائل تضايقهم. واضح كده ان النقط عملت له وسواس في دماغه، وبعدها قرر انه يروح السوق قبل ما يروح المدرسه، وده عشان يبيع البيض اللي معاهم عشان يقدر يوفر مصاريف المدرسه، وبتكون كل حاجه ماشيه تمام، لحد ما زمايله في المدرسه عدوا عليه وبداوا يتريقوا عليه، لكنه رد عليهم بهدوء، وده اللي ضايقهم جدا وكسب من وراهم نقط، وبقى محترف في انه ازاي يكسب من اللي قدامه بهدوء، لحد ما واحد منهم قال له انت لازم تخلص بسرعه عشان تلحق المدرسه، وبيفضل يتريق عليه اشتريهم انت وانا امشي. فقال له باستخفاف ماشي يا عم، هما بكام؟ فعلى طول شو مشى كل الناس اللي كانت واقفه في الدور، وقال له دول 47 بيضه يعني ب 75 يوان. فساعتها اتصدم وقال له بس انا معيش فكه، وطلع له الفيزا الذهبيه. وساعتها جت واحده اسمها سيو كينج وقالت له خد انا معايا فكه اعتبرهم سلف، وده اللي فرح شو جدا. وبعد ما دفعت الفلوس ما رضيش ياخد البيض وقال له خليهم ليك، ومشي وهو متضايق. وبعد كده بنروح للمدرسه الثانويه وتحديدا في الصف الثالث، وده اللي بيكون فصل شو. وبعدها بيسمعوا انه في واحد قوته الخارقه ظهرت في الصف السادس، وعلى طول كلهم راحوا وكان في زحمه جدا، وبيسال بيلينج اذا كانت تعرف اي حاجه عن اللي بيحصل، فقالت له ان في طالب قوته الخارقه ظهرت وتهجم على مدرس وكان عاوز يرميه من فوق السطح، فطلع بسرعه على فوق، فشاف كل الطلاب متجمعين والشرطه كمان وصلت. وطبعا ده بعد ما المدير الهوي اتصل بيهم، فكان عاوز ياخد منهم نقاط بسبب مشاعرهم السلبيه، وفضل يفكر لحد ما قرر ان هو هيقرب من الطالب وقال له انت هتتسجن بسبب القانون بتاع الاعتداء العمد. وفضل يوتره لحد ما الشرطه هجمت عليه وقبضوا عليه، والحمد لله انقذ المدرس. وفي اللحظه دي راحت له بيلونج وقالت له ان هي ما كانتش عارفه ان هو شجاع كده في المواقف الصعبه. وقبل ما يمشي من المدرسه بيشوف مجموعه من الدكاتره جايين عشان ياخدوا منهم عينات الدم، وده عشان يكشفوا عدد الناس اللي قدراتهم الخارقه صحيت. وبعدها وهو مروح بيقابل نفس الشخص اللي قابله وهو خارج من كواليس المهرجان، وطلع بيكون عارف العامه. ولما بيروح بيلاقي ان اخته تعبانه وعندها حمى، فبيبدا ينيمها على السرير وبيراعيها. لكن هنا بتجيله فكره عبقريه وبيخرج بره الاوضه وبيستخدم قوته وبيلعب لعبه الحظ، وده عشان يجيب فاكهه سحريه، ولما بيروح يديها منها بتخف في نفس اللحظه. ولما بيرجع المدرسه بيظهر المدير وبيقول لهم ان هم عملوا فصل اسمه فصل النشاط، وده اللي هيكون خاص بالطلبه المتميزين وتحديدا اللي عندهم قدرات خارقه، وبيعرفهم على المدرس الجديد شيفن، واللي قال لهم اللي هيسمع اسمه يقوم يقف. وساعتها كل الفصل بيتفاجئ لانهم بيسمعوا اسم شو من ضمن الناس اللي عندهم قدرات خارقه. وبعدها بنروح لمكان غريب وسط الجبال، وبيكون في معركه بين مجموعه اشخاص، وفي واحد شكله غريب بيقدر يهزمهم كلهم. وتاني يوم في المدرسه بيجي لهم طالب جديد، والطالب ده بيكون اسمه جيانج، وده طالب عنده برضه القدرات الخارقه، وبيروح يقعد جنب شو وبيتعرفوا على بعض. وفي نفس اليوم بالليل بيروحوا اول درس ليهم، وبيكون المدرس بتاعهم هو شيفن، لكن بيستغرب شو لان ده نفس الشخص اللي كان في كواليس المهرجان، وهو نفس الشخص اللي كان فوق السطح بتاع بيته. وبيسال نفسه ليه هما بيعملوا كل ده، وبيسالهم ايه اللي يعرفوه عن الصوديوم والبوتاسيوم، وبيقف شو يجاوب، لكن بيبدا يهبط فبيرجع يقعد تاني. وقال لهم ان الصوديوم هو الكاشف الوحيد عن عينات الدم اللي بتكشف القوه الخارقه. وساعتها بيضيف جيانج معلومه كمان، وانه كان بيستخدم في تبريد المفاعلات النوويه، واللي كمان بيستخدم في صناعه الاسلحه السحريه. وساعتها بيبان على جيانج انه شاطر جدا، وبيبدا يشرح شيفن عن تجربه الصوديوم بالاختلاط بالدم، وقال ان دم الناس اللي عندهم قدرات خارقه بيتحول من الابيض للاسود،
وكل ما درجة الغمقان بتزيد قوته، وبيقول لهم ان هو هيعمل ليهم اختبار الصوديوم، وهو واثق فيهم انهم هيكونوا اعمدة في المستقبل في المدينة. وبعد الاختبارات بيظهر ان ليو وجيانج عندهم كفاءة من الدرجة التانية، وبيظهر ان شو اقل درجة فيهم، لكن ما بيكونش متضايق. ولما بيروح البيت بيقرر ان هو ياكل من الفاكهة السحرية، ودي اللي هتزود كفاءته في الاختبار الجاي. لكن بيتفاجئ ان النظام بيقول له ان هو استهلك كل النقط بتاعته، وان الفاكهة دي مش هتكون موجودة بعد كده. وبعدها بيكون قاعد مع اخته وبيجرب حظه في النظام لحد ما بيظهر له ورقة سودا، وما بيكونش فاهم ايه ده، وبيمسكها في ايده وبتطير ناحية دماغ اخته. وفجأة الكوكب كله بيقف عن الحركة، واخته بتحس انها شايفة كوكب الارض من الفضاء. وبعدين بيحاول انه يشغل نظام الحظ بتاعه، لكن ساعتها بيجيله نفس الوجبة اللي ما بيحبهاش، فقرر انه يكسب من وراها فلوس، وراح السوق وقرر انه يبيعها، وناس كتيرة جدا اشترت منه لدرجة انه بقى يكسب منها اكتر من بيع البيض. وبعدها بيقعد في اوضته بالليل وبيجرب كل القدرات الجديدة لحد ما قدر ان هو يعمل سيف سحري، وبيقدر انه يتحكم فيه، وبتكون دي اول مرحلة من المراحل السبعة للقدرات الخارقة. وبعدها بيروح الحصة مع المدرس شيفن، واللي بيعلمهم تدريب جديد عشان يزودوا قوتهم، وبيفضل شو يتدرب عليه حتى وهو في البيت، لكن بيواجه صعوبة انه يطور سلاحه السحري. وتاني يوم بيقابل جيانج وبيسأله عملت ايه في التدريب، فقال له انا فضلت ساعتين اتدرب لحد ما قدرت اوصل للقوة الروحية. ولما دخل الفصل لقى ليو عمال يكسب العيال في لعبة الريست، ولما نده عليه عشان يلعبوا قدر شو انه يكسبوا بسهوله، وقال له انا بقيت قوي بسببك، وبيقول له كده عشان يضايقه. وهم بيتغدوا جيانج عرف ان شو قدر يكسب ليو، وده معناه ان قوته زادت، وقال له انت لازم تقول للمدرس شيفن علشان ده هيزودك احجار روحيه. وبيعرف من جيانج ان المدرس شيفن ضمن فريق شبكه الارض، وقال له ان في كمان فريق اسمه شبكه السماء، ودول اكتر قوه واغلبيتهم رؤساء اقوياء جدا. واثناء ما هو قاعد بالليل بيسمع صوت، ولما بيبص من الشباك بيلاقي مجموعه اشخاص شكلهم غريب، ومنهم نفس الشخص اللي كان بيحارب بين الجبال، واللي بيكون اسمه ني تينغ، واللي بيكون رايح لجاره السيد لي، واللي بيكون واحد من المنظمين في شبكه السماء، وبيقول له ان في مكان لشخص جديد في الشبكه، ولازم نشوف واحد يكون قد الثقه دي، احنا عاوزين نحقق السلام في العالم. لكن بيكون في خلاف بينهم، وبيقول ني تينغ ان المؤسسه مش هتوافق على حد غيره في الرئاسه، واتمنى ما يكونوش اعداء، وسابه ومشي. وبيكون شو مراقبهم وسمع كل حاجه، لكن ني تينغ شافه وهو واقف في الشباك، لكن ما اهتمش ومشي. وتاني يوم بيخرج شو من البيت، وقرر انه عاوز يخلي السيد لي يعلمه ازاي يحارب بالسيف. ولما وافق نده على شياو وقال لها انت من النهارده هتتعلمي مع العم لي. بنرجع لشو واللي بيتفرج على فيديو لمجموعه اشخاص بيهاجموا قوات الشرطه، وبيقول له جيانج ان قوتهم تقريبا من الدرجه دي، وهم خارجين من المدرسه بيعرفوا ان ساو نيشينغ هو الطالب المتميز في المدرسه، وده بسبب ان قوته وصلت للدرجه ايه. وفي نفس الوقت بتكون سيو كينج خارجه من المدرسه وبتبص على شو، وبعد كده بتكمل طريقها، بس بيكون شو معجب بيها، بس برضه للاسف ما بيعرفش يكلمها. ولما بيرجع البيت بيلاقي ان السيد لي شرح لاخته شياو منهج الفلك والجغرافيا، وكان اتفاقهم ان هو هيشرح لها مقابل انه يتدرب معاه على المبارزه بالسيف. وبعدها بيجيب له اللبس بتاعه، وبيقول له انت لازم تلبس اللبس ده دايما، وحكى له عن شوش ويجان، واللي بيكون واحد من شبكه السماء، بيكون عاوز ينقل الثلاث تعليمات الخاصه بالطاويه للمبارزين المتميزين، وقال له انا هعلمك النهارده ان اي حاجه في العالم تقدر تقطعها. وبيمسك ورقه وبيشغل قدرته السحريه عليها، وساعتها بيقطع التلج اللي قدامه. وبعدها بيجيب السيف الخشبي وبيديه لشو، وبيفضل يدربه عليه، وبيقول رغم ان شو ضعيف لكن موهوب، وهو داخل في تحدي قصاد نفسه انه ينمي الموهبه دي. وبعد ما بيخلص تدريب بيقعد يتكلم معاه، وبيساله اذا قدر يوصل لقوه كبيره هل ساعتها هيوافق انه ينضم لفريق معين، وهل هيقدر يستولي على منصب كبير عشان يساعد الناس. فرد شو عليه وقال له كل اللي انا عاوز اعمله اني اعيش حياه هاديه، واني اقدر اعتني باختي شياو. فقال له ان الحياه مليانه ناس كتيره محتاجه واحد قوي عشان يعتني بيهم، لكن بيشرح له شو انه عايش حياه صعبه جدا هو وشياو، وانهم واجهوا صعوبات كتير وهم صغيرين. فقال له السيد لي انا هكمل تعليمك، لكن هحتاجك تعمل لي طلب واحد صغير. وشو وافق، وتاني يوم بيكون قاعد بيشرح الفلك والجغرافيا لشياو، لكن فجاه بيجي شو شويجان، وبسبب قوه شو بيعرف انه هناك، وبيفتكر اللي قاله السيد لي عنه، وعلى طول خرج من المدرسه وراح ناحيتهم. ولما سالوه جه بدري ليه قال لهم ان هو نسي حاجه في البيت. وشو شويجان بيتكلم قال لهم انهم رصدوا مجموعه احطام جديده على الكوكب، والاحطام دي جزء من المدينه بتاعتنا، وبيطلب منه ان المؤسسه بتاعته ما تتدخلش يوم الافتتاح، واكد عليه ان شبكه السماء عندها مكان فاضي لشخص جديد. وبعدها سابه ومشي. وبعدها بنشوف السيد لي بيكلم شو، بيقول له لازم محدش يعرف انك بتتدرب عندي الفتره الجايه. وبعدين ساب له انبوبتين من الصوديوم والبوتاسيوم، وقال له لازم تقيس قوتك بعد تدريباتك. ولما روح البيت وبدا الاختبار فجاه لقى نفسه من الدرجه ايه. بعدها بتتحول الانبوبه للون الازرق، وبيكون اللون ده مش موجود ضمن الجدول، وما بيكونش شو عارف ده معناه ايه. فقرر انه يخرج ويرمي انابيب التجربه. ولما جاله ليه عشان يعرف النتيجه قال له انه لسه في الدرجه زد. وبالليل بيقعد في اوضته يتدرب،
لحد ما بيقدر يوصل لتعويذه بتحميه من الصدمات على جسمه كله، وبعدها بيروح يطمن على اخته وبيكتشف ان هي كمان قدرت تخترق الغيمه بتاعتها وبقى فاضل لها 6 مراحل، فقال لها ان هو كمان اخترق مرحلتين من الغيمه وفاضل له 5، وكده هما الاتنين قوتهم بدات تزيد. وبتكون القوه اللي كسبتها شياو انها تقدر ترجع الكائنات اللي ماتت في الفتره الاخيره، وانها كمان تقدر تتحكم فيها، ومن ضمن الكائنات دي النمل والعصافير. وبعد كده عشان يختبر قوتها وداها حظيره الخنازير وخلاها تاخد مواصفات واحد فيهم، ولما رجعوا البيت خلاها تحضره وبدا يعمل عليه اختبارات. قرر يجرحه بالسكينه، وبعدين طلع السيف السحري بتاعه وقتل الخنزير بيه. وبعدها بالليل بيسمعوا الاخبار وبيعرف ان الثلاثه اللي هجموا على الشرطه قدروا انهم يسرقوا خزنه من البنك وتسببوا في اصابه 17 شخص ومقتل 3 اشخاص، وبعدها هربوا. وهم بياكلوا بيحس شو بالعصابه وهي بتهرب من على الجسر، وبيقرر ان هو يخرج، لكن بتقول له شياو ان هي حست بيهم هي كمان وانها عاوزه تيجي معاه. وبعدها بيطلعوا فوق السطح، وبعدها بيستخدموا قوتهم السحريه وبيفضلوا يتنططوا فوق اسطح البيوت لحد ما بيوصلوا للجسر، وهناك بيشوفوا المعلم شيفن وهو بيواجه العصابه. وبتكون العصابه عندها قدرات خارقه وبيقدروا يتحكموا في النار والارض، وبيفضل شيفن يصد كل ضربات النار بتاعتهم. وبعدها بيظهر باقي فريق شبكه السماء، لكن العصابه بتقدر تقتل 2 منهم. وبعدها بتيجي الشرطه، واول ما العصابه بتشوفهم بيهربوا، وكل اللي حصل ده بيكون شو وشياو بيتفرجوا عليه من الكوبري التاني، وساعتها بيكمل شو وراهم لحد ما بيلاقي الشرطه محاصره مبنى وبيقتحموه، لان الطياره شافت العصابه وهم داخلين هنا. وبتكون العصابه فعلا جوه، وبيقترح واحد فيهم على الزعيم انهم يسلموا نفسهم، وبكده هيكون عندهم فرصه يخرجوا من هنا عايشين. لكن الزعيم قال لهم احنا قتلنا 2 منهم وشبكه السماء مش هتسيبنا ابدا، وقال لهم انهم لازم يتحركوا ناحيه جسر لونغهاي وهو هيهربهم من ناحيه جبل مانغ. وبيخرجوا سوا وبيقفوا قدام الشرطه، لكن الزعيم بيفضل ماسكهم هما الاثنين وبيجري بيهم لحد ما شوش ويجن جري وراه واستخدم سلاحه السحري وهدفه عليه. لكن لما الدخان بيختفي بيظهر شو بيكون واقف فوق وبيقول لهم مش هتصدقوني لو قلت لكم اني كنت بتفسح. فبيهجموا عليه والباقي بيهجم على الزعيم، وفي واحد بيفضل يضربه بخطافات لحد ما بيخرج السيف من جسمه، وبيحدفوا لزميله وبيهجموا عليه هما الاثنين. وفي نفس الوقت بيكون شو قدر يضرب الاثنين اللي بيهجموا عليه، وبيبان ان قوته زادت بمعدل كبير جدا. وفي الاخر الزعيم بيقدر يهزمهم، وبعدها بيقف قدام شو وبعدها بيهجم عليه وبيقدر شو يكسر له عظم دراعه، وبعدين بيستخدم سيفه السحري وبيقتله، وبعدين بيسيبهم كلهم واقعين على الارض وبيمشي بسرعه. وساعتها بيكون ورط نفسه، ولما بيرجع البيت شياو بتقول له انها عاوزه تتعشى، وساعتها قرر يخرجها تاكل في مطعم. ووقتها قابله السيد ليه وقالت له شياو انهم هيروحوا يتعشوا في محل رخيص، المحل اللي في شارع تيانفو. فبيقول لهم خلوا بالكم من نفسكم، لازم تبعدوا عن المشاكل. وبعدها بيطلعوا فوق السطح، وبيقول لشياو انها تخرج العصفور بتاعها وتخليه يستكشف المنطقه، وده عشان لو في حد شكله غريب. وفي نفس الوقت بيكتشف شو ان القتال الاخير زوده نقطه، وهنا بيفهم ان مش المشاعر السلبيه بس اللي بتكسبه. وبتقول له شياو ان المكان ما فيهوش اي حد شكله غريب وكله تمام، فبياخدها وبيروحوا مكان وبيقول لها استخدمي قوتك شوفي اذا كان في اثار لحد ميت هنا. فقالت له ايوه في 3 اشخاص ميتين، منهم واحد طويل و2 قصيرين، لكن مش هتقدر تحرر روحهم لان قوتها مش كفايه. وبتقول له مع الوقت هتطور من نفسها وهتقدر تخرجهم. وبعد كده راحوا المطعم ياكلوا، واتكلم شو وقال لها انا خايف اكون مش مخليكي تعيشي حياتك، ولو كنت في دار الايتام كانت هتكون حياتك سعيده اكتر. فقالت له انت عاوز ترجعني تاني هناك؟ وفضلت تعيط، وافتكرت لما كان كل شويه يرجعها الدار وتهرب من هناك وتجيله لحد ما لقى الشقه اللي مأجرها وخدها معاه. وبعدين قال لها انا مش هرجعك هناك، ووعدها ان المستقبل هيكون احلى، وانه هيجيب بيت حلو ليهم يكون بتاعهم دايما، ومش هيكونوا خايفين من الايجار بعد كده. وبيمسك ايدها وبيطمنها، وبعدين بيكون في هيئه تحقيق بيحققوا عن اللي حصل اخر مره للزعيم ورجالته والشخص المجهول اللي قدر يقضي عليهم واللي ما عرفوش يتعرفوا على هويته، وده بسبب الظل الازرق اللي كان على جسمه. وبيقولوا انه خطير جدا ولازم يعرفوه، خصوصا انهم متاكدين انه مش من شبكه الارض ولا السماء. وبعدها بيرجع يبيع الطوف السحري، وبيقدر يبيع الكميه كلها في 10 دقايق، وقال انه بالطريقه دي هيقدر يشتري بيت في وقت سريع. لكن بتواجهه مشكله، وان نقط المشاعر السلبيه خلصت، وهو مضطر انه يجمع على الاقل 1000 نقطه كل يوم. وبعدها بيظهر راجل مجهول وبيكون بيسرق واحده وهي نايمه، وبياخد كل الفلوس اللي كانت عيناها في الدولاب وبيهرب. وبنرجع مرة تانية لشياو واللي بتصحى من النوم بالليل وبتروح تخبط على شو وبتقول له ان هي عندها مفاجأة ليه. ولما فتح الباب اتفاجئ انها قدرت تجسد جسم الزعيم اللي قتله من يومين، وقدرت كمان تتحكم في كل حركاته. واول ما بيشوفه بيتخض وبيقول لها دي مش مفاجأة ده كابوس، واكد عليها ان هي ما تقولش لحد على قدراتها. وقالت له كمان ان هي قدرت توصل للذكريات بتاعته وشافت القتال اللي كان بينهم، وقالت له كان واضح انك قوي جدا. وقالت له كمان ان هي عرفت مكان الفلوس اللي كان مخبيها مع العصابة، وانها موجودة فوق التل اللي في المدينة. وقالت له يلا بينا نروح ناخد
ناخد الفلوس لانها مش كميه قليله. فرد عليها ان الفلوس دي مسروقه، وحتى لو وصلنا لها لازم نسلمها للشرطه. لكنها حاولت تفهمه ان الفلوس دي ممكن يشتروا بيها البيت اللي هم عاوزينه، ومش هتكون مضطره ابدا انها ترجع لدار الايتام تاني. لكنه اصر على رايه وقال لها احنا مش هنشتري بيت بفلوس مسروقه، ولازم نرجعها للشرطه. بس المشكله هنعمل كده ازاي في نفس الوقت اللي احنا مش عاوزين حد فيه يعرف قدراتك؟ وفي الاخر قال لها لازم تدخلي تنامي دلوقتي، وبكره الصبح هنشوف هنعمل ايه. والصبح بيروح المدرسه وبيقابل زمايله واللي لسه قوتهم الخارقه ما ظهرتش، وبيكونوا عاوزين ينضموا لمدرسه المعلم شيفن. وبيسمعهم وبيقول لهم انا مش عارف اللي لسه ما ظهرتش عندهم القوه الخارقه عايشين ازاي. وده طبعا ضايقهم جدا، وهو خد من ورا زعلهم ده نقط كتير. وبعدها بيروح يقف جنب جيانج واللي بيقول له انت كده مش هيكون ليك صحاب كتير في المدرسه. فقال له ان دي حاجه مريحه، لا حد هيضايقك ولا حد هيزعلك. وبعدين سالوا عن الزعيم اللي مات من يومين، واذا كان عنده فكره انه ممكن يكون مخبي اي حاجه في مكان. فقال له جيانج ان دي تبع هيئه التحقيق بس، وهو سمع انهم ممكن يرجعوه لو عنده مواد مضاده للجسيمات، وما فهمش شو تطلع ايه المواد دي. فقال له ان العالم دايما بيتغير وفي طاقه دلوقتي لاعاده الاموات، واللي بيسموها عاده الطاقه الروحيه. لحظه واحده، وحدوا الله كده يا حبايبي وصلوا على الحبيب. اعاده الاموات والطاقه الروحيه كل دي حاجات فيستك، مجرد قصه ملهاش اي علاقه بمعتقداتنا، والحمد لله احنا مسلمين وموحدين بالله. يلا بينا نكمل، وما تنساش تصلي على النبي. ووراه على التليفون اعلانات لبعض النباتات واللي بيكون سعرها كبير جدا، وقال له ان الارض دي مسميينها الارض المباركه لان فيها طاقه روحيه عاليه جدا، ولسه هيئه التحقيقات ما قدرتش توصل لمصدر الطاقه دي لحد دلوقتي. فسالوا شو اذا كان في حاجه اغلى من الطاقه الروحيه دي. فقال له ان في حاجه اسمها احجار روحيه، ودي بتكون اغلى بكتير منها، وبعدها بيتجمع كل فصول المدرسه في الحوش، وده عشان المدير الجديد بيكون عاوز يقول لهم خطاب. وبيظهر ان المدير الجديد اسمه لوبي شاو، وان هو نفس الشخص اللي كان بيسرق البنت اللي كانت نايمه. لكن لما بيشوف الطلبه بيقول للشيفن ليه ما طلعوش الفصول بتاعتهم. فقال له انهم مستنيين منه كلمه يقولها لهم. فقال له ان هو نسي الفلوس بتاعته في قسم الشرطه ولازم يرجع يجيبها، لكن رد شو وقال له ممكن تبعت حد غيرك يجيبها. فاضطر ساعتها يقول لهم خطاب، وما كانش عارف يقول لهم ايه، بس اكد عليهم انهم لازم يذاكروا كويس وطلعهم الفصول تاني. والصراحه كان خطاب ملوش اي لازمه. وبالليل بيقابلهم في فصل الطلاب اللي عندهم قدرات خارقه، وقال لهم انتوا حاليا طلبه في شبكه السماء، وفي يوم من الايام هتكونوا منها وهيكون عندكم مهمات لازم تنفذوها، وانه من دلوقتي هو رئيسهم المباشر. وقال لهم عن العصابه اللي اتقتلت من يومين، وسالهم اذا كان في حد فيهم يقدر يواجههم لو لسه عايشين. وبعدين كمل كلامه وقال لهم ان كان في شخص مجهول، شخص كان عليه ظل لونه ازرق، والشخص ده قدر انه يهزم العصابه لوحده، ولو حد يعرف هو مين او مكانه فين يبلغنا في اسرع وقت. لكن شو بيكون متوتر وما بيكونش عنده الجرأة يقول لهم ان هو الشخص ده. وبعدين المعلم شيفن بيتكلم، بيقول لهم انه هيفرق عليهم الاحجار الروحيه مقابل درجاتهم كل شهر. ولما بيخرج من المدرسه بيقول لجيانج انه عاوز يبيع الاحجار الروحيه دي، وانه عاوز يعرف سعرها. فقال له ازاي هتبيعهم؟ دول يعتبروا مستقبلك في شبكه السماء. فقال له انه محتاج فلوس ولازم يبيعهم. فقال له لا مش هينفع، شبكه السماء بتمنع بيعهم، وكمان بيكون عليهم ارقام سريه. لكن برضه هسالك في السوق السوداء، لان القطعه الواحده ممكن تتباع ب 100,000 يوان. واتصل بواحد يعرفه في السوق السوداء وعرض عليه بيع الاثنين ب 240,000. وساعتها شو وافق وسلم الحجرين لجيانج وقال له بعت لي الفلوس. فساله انت مش خايف اني اخدهم وامشي؟ فقال له احنا اصدقاء وانت اكيد مش هتضحك عليا، وسابه ومشي. واثناء ما هو راجع للبيت بيعدي على مكان كان قاعد فيه زمان. ساعتها كان قاعد سعان ومش معاه اي فلوس ولا اكل، وبيقول لنفسه ان شياو لو عرفت انه ممكن يكسب 240,000 يوان هتكون مبسوطه جدا. وفي نفس الوقت بيكون شياو بتذاكر مع السيد ليه، لحد ما بيلاقوا لوبي شاو خارج من بيته وبيساله انت بتعمل ايه هنا؟ فقال له ان هم شافوا مجموعه هياكل عظميه فوق الجبل اللي في المدينه، وبيتوقعوا ان هم ممكن يكونوا جثث لمحاربين من الدرجه الثالثه. وقال له ان في حاجه مهمه تانية، وان الراجل اللي قتل زعيم العصابه من يومين طلع بيقدر يستخدم السيف بنفس طريقتك. فبيقول له ان المؤسسه بتاعته ما بتتدخلش في اي حاجه خاصه بشبكه السماء، ولو انت شاكك ان الراجل ده من رجالتي فانت غلطان. فرد عليه ان دي مجرد ملحوظه حب يقولها له وسابه ومشي. وفي نفس الوقت بيكون السيد ليه فكر في الشخص اللي قتل الزعيم واللي بيقدر يستخدم السيف، وبيكون شاكك انه ممكن يكون حد من رجالته عمل كده من وراه. وبعدها بيرجع شو البيت وبيقول لاخته ان هو قدر يجيب فلوس، وكمان جاب لها تليفون هديه، وانه بكره هيروح لصاحب البيت ويشتريه منه. وبتكون شياو مبسوطه جدا ومش مصدقه، وان اخيرا خلاص هيكون عندهم بيت ومش هترجع دار الايتام ابدا، وبتحضنه وبتفضل تعيط. وتاني يوم بيكون شو بيبيع التوفو لحد ما لوبي شاو بيجي يشتري منه، لكن لما عرف انه طالب عنده قال له هاخدها مجانا، ولو احتجت حاجه في المدرسه قول لي على طول. الصراحه باين عليه راجل بجح، وفي واحد من اللي واقفين قال له انه شو يتيم وبيصرف على اخته وعيب عليك اللي انت بتعمله ده. فساعتها عيط واداله 100 يوان وقال له انا اسف ده اعتذار مني ليك، ولو احتجت اي حاجه في المدرسه تعالى لي برضه، وسابه ومشي. وبعدها بيجي اتصال لشو وان افتتاح الاحطام هيكون بكره، وان الاتوبيس هيمشي بكره الساعه 7 الصبح ومش مسموح بالتاخير. فبعت رساله لشياو
بتاعه وقال لها انه مش هيجي البيت يومين بسبب المدرسه. بنرجع تاني لشو، وحاليا هو راكب عربيه من عربيات المدرسه واللي بتكون رايحه تامن المنطقه اللي هيتفتح عندها الاحطام، وما بيكونش عارف هي ايه الاحطام دي اصلا. وجيانج بيقول له ان هو كمان مش متاكد، بس غالبا هي حاجه سابتها الكائنات الفضائيه بعد غزوها للارض، وظهر منها كذا واحده بعد التغيير اللي حصل في العالم. وكمان سمع ان المعلمين بيروحوا هناك يقاتلوا، وده عشان يكسبوا حاجه منها زي الاحجار السحريه والاسلحه السحريه، لكن اهم ما فيها عين التكوين، واللي بياخدها بيقدر يخفي كل الاحطام. وقالوا ان دولتنا قدرت مره واحده تاخد عين التكوين، وحصل كل حاجه في هدوء وما حصلش اي حاجه خطيره. وبيكمل كلامه انه سمع عن سيف خطير كان مع واحد من شبكه السماء، وكان موجود بالسيف ده هناك. وبعدها بيوصلوا لمخيم ماينغ واللي بيكونوا هيستقروا فيه، وبيقول لهم المعلم شيفن ان كل حاجه هتحصل هنا سريه جدا، واللي هيسرب اي معلومه منكم هيتحول لمحاكمه عسكريه. وهم رايحين ياكلوا بيشوفوا مجموعه من الناس قاعدين بعيد ولسه ما كلوش، ولما شو كان شايل الاكل بتاعه وقفوا ليه واتريق عليه وقال له انت اكيد فرحان دلوقتي لان الاكل اللي هنا احسن من الاكل اللي في البيت بتاعك. وساعتها شو بيشوف سيو وهي واقفه وراه، فما بيتكلمش وبيمشي، ولما بيلف ليه وراه ما بيلاقيش حد، وبيكون كل الطلبه بتاكل على الارض لحد ما بيظهر راجل غريب وبيعدي من فوق اكل شو، وفجاه حد بيجيب له كرسي وبيقعد عليه، وساعتها بيتضايق شو وبيروح يقول له قوم وقف، فقال له مالكش دعوه انت، وضربه ووقعه على الارض وبيرجع ياكل. ولما المعلم شيفن دخل وسال مين اللي عمل كده محدش رد عليه، وخلى رجالته ياخدوا الراجل العجوز ويخرجوه. وبيقول شو انه ما عندوش صبر على الناس البارده دي، وبيقترح عليهم جيانغ انهم بعد الاكل يتدربوا، لان منطقه الاحطام بتكون فيها الطاقه السحريه كبيره جدا، وده هيساعدهم على التطور اكتر. وبالليل الفريق كله بيتدرب وبيكونوا مركزين لان ما ينفعش اي حاجه تشتت انتباههم. وساعتها بيروح ليو وبيفضل يكلمه وبيحكي له عن ايامه اللي قضاها في دار الايتام، وده اللي بيضايق ليو جدا. وبيكسب شو من وراه نقط كتير، وبيكون شو عاوز يكلم اخته عشان يطمن عليها، لكن ما بيكونش فيه اي شبكه في المخيم اللي هم فيه. وتاني يوم الصبح وهو بياخد الاكل بتاعه الطباخ اداله اكل زياده وقال له انا خدت بالي انك ما اكلتش كويس امبارح. ولما وصل للمخيم لقى واحد جايب له كرسي وقال له تقدر تقعد عليه، لكن شو رفض لانه عاوز يقعد مع زميله جيانغ، واللي بيقول له هو انت ناوي تفضل تضايق ليو لحد امتى؟ فقال له لحد اما يوافق انه يلعبني ريست، لان اخر مره لعبته فيها قوتي زادت فجاه. وبيفضل يطلب من ليو ان هو يلعبه، لكن هو بيرفض وبيحاول انه يهرب منه من كل مكان، لكن شو دايما برضه بيكون وراه لحد ما بيقرر ليو انه يواجهه، وقال له مش هنلعب ريست، هنواجه بعض احسن. لكن المعلم شيفن سمعهم ورفض فكره المواجهه، وقال لهم ان انتوا ممكن في المستقبل تكونوا زمايل وما ينفعش يكون في بينكم وبين بعض اي عداوه، لكن الريست مفيش فيه اي مشكله، وبعد ما تخلصوا برضه ترجعوا زمايل واصحاب تاني. وبعدها بيجي وقت اللعب وبيكون كل الطلاب واقفين عشان يتفرجوا، وبيكون ليو متحمس جدا، لكن اول ما بيبداوا اللعب شو بيكسبوا بكل سهوله، وبيقول ان قوته زادت تاني، وبيفضل يشكر ليو كتير، وده اللي بيفضل يضايقه النقط بتزيد عند شو. وساعتها بيقرر المعلم شيفن انه يلعب ريست مع شو، لكن شو بيقدر برضه انه يكسبه بكل سهوله، وبيقول له المعلم انت ليك مستقبل كبير. وتاني يوم بيشوفوا الضباب نازل من ناحيه الجبل، وبيسالوا شو هو ايه ده، فجيانغ بيرد عليه وقال له ان هي دي الاحطام، ولازم نلاقي العين قبل ما الضباب ده يقرب مننا، لانه لو وصل لينا بيحاصرنا من كل الاتجاهات. وبعد دقايق بيبدا الضباب يتحرك بسرعه، بيتحرك ناحيتهم بسرعه كبيره، وبيقول قائد الجيش ان كل الناس لازم تنزل من على الجبل في اسرع وقت ممكن، لكن شو بيجري هو وجيانغ والضباب بيلحقهم، وبيقرر شو انه يقف عشان ينقذه، لكن ساعتها بيلاقي نفسه في مكان غريب لوحده، وفجاه بيظهر واحد زومبي ومعاه فاس. ساعتها بيحاول يقتله، لكن شو بياخد منه الفاس وبيقتله بيه، وساعتها بيطلع فوق قمه صخره وبيحاول يدور على اي حد من زمايله، لكن ساعتها بيلاقي ان الصخره بيخرج منها زومبي كتير، فبيقرر انه يهرب منهم لحد ما بيسمع صوت زمايله بيكونوا جايين وشكلهم مرعوبين، وبيهجم عليهم الزومبي وبيقدر انه يسيب واحد منهم، لكن ساعتها بيتدخل شو وبينقذهم. ساعتها بيبدا يقتل في كل اللي موجودين، واصحابه كانوا خايفين حتى انهم يساعدوه، وبعدها بيقول لهم ان هو لازم يمشي وانهم يخلوا بالهم من الارض لان الزومبي بيطلع منها، وساب لهم فاس على الارض عشان يحموا بيه نفسهم، وسابهم ومشي، وبيكمل في طريقه وبيفضل يقتل كل زومبي بيشوفه لحد ما بيشوف واحد ميت بعيد، ولما بيقرب منه بيكتشف ان هو نفس الشخص اللي كان عاوز يديله كرسي عشان يقعد ياكل عليه. وساعتها بيفضل يجري عشان يوصل لاخر الضباب قبل ما الليل يجي، لكن ساعتها بيلاقي في شعاع احمر طاير في السماء، فبيطير وبيوقعه على الارض، ولما بيروح له بيلاقي ان في شخص هو اللي كان ضارب مسدس في السماء عشان حد يلحقه، وما بيكونش عارف مين ده، وبيتوقع ان هو الجاسوس الاجنبي اللي كان بيتكلم عليه جيانغ. وبنعرف ان الولد ده اسمه تشانغ هوان، وهو واحد من مؤسسه اجنبيه كانوا موجودين في الاحطام، والمؤسسه بتاعتهم ادتهم مسدسات، وده عشان وقت ما يكونوا محتاجين مساعده يضربوها في السماء وحد يجي ينقذهم. انما شو قال على نفسه ان اسمه ليو، ولما قال له تشانغ وريني السيف اللي انت لقيته ده قال له لا، وانه مستحيل يديهوله، وافتكر كلام جيانغ عن السيف الاسطوري
الاسطوري، فقال له انا اتشرفت بمعرفتك لكن انا لازم امشي لاني انا قائد الصف الاول ولازم الاقي زمايلي. فقال له شو ان هو كمان قائد الصف وهيجي معاه، وده ما بيكونش على هوا تشانغ، لكن شو كان مصمم انه يروح معاه، وده لانه شاكك ان هو جاسوس وعاوز يقبض عليه. وبيفضل تشانغ يجري وشو بيجري وراه لحد ما بيلاقوا نفسهم في منطقه خروج الزومبي. ساعتها بيفضلوا يجروا منهم قبل ما يخرجوا من الارض، وبيكون تشانغ طمعان في السيف بتاع شو وعاوز ياخده منه، لكن شو ما بيرضاش يديهوله وبيفضل يجري. ولما بيقع تشانغ على الارض والزومبي بيهجموا عليه بيخرج سكينه صغيره وبيضربهم بيها، وبعدها بيهرب. وبعدها بيوصلوا لمكان امن عشان يستريحوا، وبيكون تشانغ عاوز يغدر بيه، بيكون ماسك السكينه ومخبيها ورا ظهره، لكن بيرجع في كلامه وبيخبي السكينه. الصيع بيخبيها في الكم بتاعه، وبعدها بيكملوا طريقهم، وبعدها بيقعدوا قصاد بعض، وبيكونوا الاتنين خايفين يناموا عشان حاسين بالغدر من بعض، لحد ما بيقرر شو انه يتدرب، وبيقول لتشانغ انه يأمن له المكان. لكن المعلم كان بيحاول يتسحب عشان ياخد السيف، لكن فجأة شو بيخلص تدريب وبيتخض تشانغ وبيقع على الارض. والصبح بيروح شو على جنبه وبيراجع النقط بتاعته، وبيكسب نقط كتير جدا من ورا تشانغ، وبيسحب من النقط بتاعته اكله وبيبدأ ياكل. وبعدها خد اكله وراح يوديه لتشانغ، لكن بيلاقي انه بدأ يهجم عليه بالسكينه اللي معاه، وبيفضلوا يهجموا على بعض لحد ما بيقدر يوقع السيف من شو. بعدها بيحاول يقتله، لكن شو استخدم قوته الخارقه وبيستخدم سلاحه السحري وبيقتله، وبعدها بيسيب جثته وبيمشي، وبيقول لنفسه ان هو ما كانش حابب القتل، لكن في اوقات كتيره بيكون مضطر انه يعمل كده يا اما هو اللي هيموت. وبعدها بيكمل جري عشان يخرج بره الضباب، وبعد يومين جوه الاحطاب لقى شجره تفاح وقرر ان هو يطلع فوقها عشان ياكل منها، لكن بيتفاجئ ان السناجب متضايقه منه وبداوا يحدفوه بالطوب. فساعتها رمى شويه تفاح في الارض ونزل حطهم جوه التيشيرت بتاعه وبدا يجري منهم، وبعدها راح يشرب من النهر وقعد يكمل اكل التفاح لحد ما فجاه بيسمع صوت ديب، ولما بيبص حواليه بيلاقي مجموعه من الديابه وبيكونوا عاوزين يهاجموه، فبيقرر ساعتها انه يهرب منهم بسرعه، وبيفضل يجري ناحيه السناجب اللي بتحدف عليه طوب، وبيقدر واحد من الديابه يعوره في ايده. فساعتها بيشغل النظام، وده عشان ياكل فاكهه سحريه تعالج الجرح، لكن بتكون من غير فايده، وبيلاقي ان عنده لياقه بدنيه عاليه جدا، وبيكون واضح ان القوه دي جات له بسبب السيف اللي هو ماسكه في ايده، وبيقدر انه يهرب من الديابه لحد ما وصل لمنطقه امان، وهناك بيلاقي مجموعه من الطلاب واقفين مع بعض، وبيكون باين عليهم التعب، وبيكونوا هم نفس الاشخاص اللي كان سايبهم من يومين، لكن زاد عليهم مجموعه تانية، وفي بنت منهم فضلت تعيط وقالت له ان هو لازم يفضل معاهم عشان يحميهم لانهم ما كلوش من 3 ايام، وكمان الميه اللي معاهم خلصت، لكنه قال لها انه هيقعد هنا اليوم واحد، وبعدها مضطر انه يمشي. وبعد شويه قعد قدامهم وبياكل التفاح، وقال لهم لو عاوزين تفاح تقدروا تجروا من الاتجاه ده، اجروا لحد ما تلاقوا الشجره اللي عليها السناجب، لكن خلوا بالكم لان السناجب هتفضل تحدف عليكم طوب، وكمان ممكن تلاقوا ديب او اكتر في الطريق. يا عم ده انت لو بتخوفهم مش هتقول لهم كده، لكن قرروا انهم يتفقوا عليه عشان ياخدوا منه اكل، لكن شو قدر ياخد منهم الفاس وقال لهم ان هي اساسا بتاعته، وبعدها قرر يسيبهم ويمشي عشان يدور على عين التكوين، وساب لهم في المكان اللي كان قاعد فيه تفاحتين عشان ياكلوهم، وبعدها بيكمل في طريقه وهو بيفكر في اخته وبيسأل نفسه عن احوالها دلوقتي ويا ترى هي بتعمل ايه، لحد ما بيتفاجئ بزومبي ضخم وراكب حصان وجاي عشان عاوز يقتله بالرمح، وبيقدر ياخد الرمح منه وبيوقعه من فوق الحصان، وساعتها بيلاقي ان في مجموعه كبيره من الزومبي والاحصنه بيهاجموا عليه، فبيهرب منهم بسرعه وبيطلع فوق الجبل، فساعتها بيضربوا عليه السهام وبيفضل مستخبي منهم لحد ما يمشوا، وبعدها بينزل ياخد رمح من بتوعهم، وبيكون كده معاه 3 اسلحه، فاس ورمح وسيف، وفي نفس الوقت بتكون شبكه الارض مراقبه الوضع من فوق الجبل، وبيشوفوا مجموعه الفرسان من الزومبي وهم ماشيين، وبيقولوا ان الرصاص اكيد مش هيقتلهم، وبيقترح واحد فيهم انهم لازم يقتلوا الزعيم بتاعهم، وساعتها ده هيفكك التنظيم اللي هم فيه، وبيفضلوا مراقبينهم لحد ما بياخدوا بالهم ان في واحد منهم ماسك سيف على عكسهم كلهم اللي ماسكين رمح، وبيفهموا ان هو القائد بتاعهم، وبيكون راي واحد فيهم ان هو ممكن ما يكونش الزعيم، ممكن يكون واحد منهم لكن خسر الرمح بتاعه، لكن بيقرروا في النهايه انهم يقتلوه، وفعلا بيقف القناص عشان ينشل عليه، لكن لما ضرب عليه النار وقتلوا لقوا واحد منهم بيشاور عليهم، وبدات السهام تيجي ناحيتهم، وبيجروا كلهم من المكان بسرعه، ولما بيهربوا بيقولوا ان اللي قتلوه ده اكيد مش قائدهم، وانه ممكن يكون فعلا مجرد جندي، وبعدين بيفضلوا يراقبوا الفرسان لحد ما بياخدوا بالهم من شو اللي مستخبي على الجبل، لكن بيتفاجئوا ان شو هجم عليهم مره واحده وقتل واحد فيهم وخد منه الرمح بتاعه وهرب منهم بسرعه، وما بيكونش واخد باله منهم، لكن هم بيكونوا شايفينه كويس لحد ما بيمشي، وبعدها بيكون مستخبي من الفرسان على الشجره، لكن الحمد لله ما بيكونوش شايفينه، وبيفتكر وهو صغير لما كان بيلعب لعبه الاستغمايه كان دايما يستخبى فوق
الشجره ويفضلوا اصحابه كلهم يدوروا عليه طول اليوم، بس الوحيده اللي كانت بتلاقيه هي اخته شياو. لكن وهو ماشي فجاه بيقابل فرسان الهياكل العظميه واللي بيكونوا عملوا له كمين وحاصروه من كل الاتجاهات وبداوا يهجموا عليه، لكنه بدا يستخدم الرمح ويقتل فيهم واحد ورا التاني، حتى لما حد حاول يقتله بالسهم سبقه بالرمح وقتله، وبيقدر في الاخر ان هو يقتلهم كلهم. وبعدها بنروح للشاو واللي بتكون متضايقه من غياب شوط طويل، وبتفضل تقلب في الصناديق بتاعته لحد ما بتلاقيه عاين اكياس الشيبسي وكاتب عليها ان هي ما تاكلهاش لحد ما يرجع، وبتفضل تبعت له رسائل كتير وبتساله فيها هيرجع امتى، لكن طبعا مفيش شبكه عند شو فمش قادر يرد عليها. وبتكون شبكه الارض بيحاولوا يوصلوا لمنتصف الاحطام، وده عشان عاوزين يوصلوا لعين التكوين، لكن المستكشف بتاعهم بيبلغهم بمكان مجموعه من الفرسان، وبيكون واضح ان شو هو اللي قتلهم، وكمان بيقول لهم ان الفرسان اللي كانت بتحمي منتصف الاحطام سابوا مكانهم وبيجروا دلوقتي ورا شو. فقائد شبكه الارض بدا يحط خطته ويشرحها لزمايله، وده عشان يقدروا يوصلوا لعين التكوين بمساعده شو واللي دلوقتي مشتت الفرسان عنهم. وفي نفس الوقت بيكون شو طالع فوق جبل وبيكون شايل كل الارماح بتاعت الهياكل العظميه، وبعدها بيقعد يتدرب عشان يزود قوته، وفي نفس الوقت اللي بيكون فيه شبكه الارض موجوده فوق الجبل ومستخبيين من الفرسان، لحد ما بيتفاجئوا ان شو بدا يهجم عليهم لوحده، وقرروا انهم ينزلوا من على الجبل عشان يساعدوه. ولما نزلوا بيلاقوا شو قدر يتخلص منهم لوحده ومش محتاج منهم اي مساعده، وده لانه قوي جدا. بنكمل الحكايه وبيكون في مهمه عسكريه تبع المدرسه، مهمه ضباب الاحطام. وصل لحد عندهم وما بقوش قادرين يخرجوا منه، وكان بدا يواجه الهياكل العظميه ويجمع منهم الاسلحه والرماح، لحد ما مجموعه من الشبكه شافوه وكانوا مبهورين من قوته وشجاعته لانه بيحارب لوحده. ولما وصلوا لحد عنده كان خايف منهم، خايف يسرقوا الاسلحه بتاعته، بس القائد بتاعهم قال له انت هتعمل ايه بكل الاسلحه دي؟ انت كده مش هتعرف تحارب بيها لوحدك. فقرر شو انه يبيع كل الاسلحه اللي معاه ليهم، قرر انه يستغل الوضع وبدا يقول لهم ان سعر القطعه 1000 يوان، لكن لسوء الحظ ما كانش حد منهم معاه فلوس، فعرض على واحد فيهم انه يبدل السلسله بتاعته بالسلاح، لكن الشخص ده رفض وقال له ان السلسله دي غاليه عليه جدا. لكن واحد تاني عرض عليه انه يبدل السيف بالساعه بتاعته واللي بتكون ثمنها 8000 يوان، وساعتها بيوافق شو وبياخدها منه وبيديله السيف. وبدا واحد ورا التاني يبدل حاجته بالاسلحه، ومن ضمنهم سلاسل ذهب وساعات، وواحد كمان جمع فلوس من زمايله ودفع 2000 يوان. وبعد كده بيجمع شو باقي الارماح اللي معاه وبيشيلها على ظهره، ومن هنا بتبدا مسيره الطلاب والشبكه، وده عشان يوصلوا لنص الاحطام، وبيفضلوا ماشيين مسافه طويله جدا، مسافه ممكن تكون عدت ال10 كيلو. وبيقول قائد الشبكه ان اغلبيه الطلاب عايشين، وان الاغلبيه اللي ماتوا هم اعضاء في الشبكه، فسالوا شو اذا كان حمايه الطلاب بالاهميه دي لدرجه انهم ضحوا بحياتهم، فرد عليه ان مجرد التفكير غلط، وان حياه الطلاب في المقام الاول. وبعدها بيخيموا في مكان وبيقعدوا كلهم سوا بالليل. ساعتها بيقرر شو انه يساعدهم، وخرج 5 تفاحات وفرقهم على الشبكه وقال لهم انهم لازم يقسموهم على بعض. ولما بداوا ياكلوا مجرد قطعه صغيره من التفاحه رجعت كل طاقتهم وما بقوش حاسين باي تعب، وكانوا مبهورين جدا من سحر التفاحه دي. وبعدين جالوا الطلبه وقالوا له ان احنا ما خدناش، فقال لهم انتوا تاخدوا ليه؟ كده كده اعضاء الشبكه هم اللي بيحموكم وهم كمان اللي بينقذوا حياتكم. لكن واحد من الطلاب عرض عليه ساعه، والساعه دي ثمنها 30000 يوان، وده مقابل تفاحه. وعلى طول شو بيوافق وبياخدها منه، وبيقول ان هو جمع فلوس كتير وهيقدر يودي شياو تاكل في مطعم غالي، وكمان هيقدر يطلعها رحله. وبعدها بيبداوا يسمعوا صوت غريب ومخيف، ومره واحده بيظهر من السما كائنات غريبه، كائنات شبه الاشباح، وبتحاول انها تهجم عليهم. وبيكون شو طاقته الداخليه عاوزه تهاجم الكائنات دي، وبيكون عاوز يخرج السيف السحري بتاعه، لكن بيحاول برضه انه يمنع نفسه، وده عشان ما يستخدمش قوته قدام كل الناس. لكن الاشباح بتاخد بالها منه وبيشوفوا عينه وهي ملونه ازرق، ساعتها بيخافوا وبيهربوا من المكان بسرعه. وبيكون اعضاء الشبكه مش فاهمين حاجه، مش فاهمين ايه اللي بيحصل وايه اللي خلاهم يهربوا كده فجاه. وبعد كده كملوا في طريقهم وقدروا يوصلوا للحفره الكبيره اللي في نص الاحطام، وبتكون هي دي الحفره اللي موجود فيها عين التكوين. وبيقابل اعضاء الشبكه باقي زمايلهم، وواحد فيهم قال ان في 2 اتقتلوا، ولولا بنت شجاعه هي اللي جت وانقذتهم. وبتكون البنت دي هي ساو تشينغ، وبتكون زميله شو اللي كان معجب بيها. والناس كلها بتلاحظ ان شو معاه اسلحه كتير، وساعتها بيروح يحطها على الارض وبيقول للناس ان الاسلحه دي للبيع. وفعلا في ناس كتير بتروح وبيبدلوا الحاجات بتاعتهم، وكان في ناس عاوزه تشتري منه التفاح السحري لكنه رفض يبيعه. وبعدها بيجي له واحد من الطلبه وبيقول له ان رئيس الشبكه عاوزك في اجتماع، بس ارجوك بسرعه. ولما بيروح بيكون الرئيس جامع جامعهم هو والمدرس شيفن، وكمان بتكون ساو تشينغ موجوده، وبيقول لهم ان هو سمع انهم قدروا يهزموا كتير من الهياكل العظميه وعاوزهم يجوا معاه عند حفره الاحطام. ولما بيوصلوا هناك بيستخدم جونغ قوته السحريه وبيخرج سيفه من جسمه واللي بيكون اسمه سيف الدم، وبيقدر ينزله الحفره ويرجعه تاني جوه جسمه. والحركه دي بيقدر يعرف منها ان عمق الحفره 100 متر، وكمان في كهف جوه الحفره، وان الاحطام هنا مش زي الاحطام القديمه. وبعدها بيكون قاعد يراجع النقط بتاعته واكتشف ان في اسامي غريبه واقفه ومنهم 9 جواسيس موجودين وسطهم. وبعدها بيتفاجئ ان المدير لو بيشاو وصل وخلاهم ياكلوا فاكهه من الشجره، وده اللي بيضايق السنجاب الصغير وبيفضل يعيط.
لحد ما شو بيديله تفاحه من اللي معاه، وبعدها بيلاقي جيانغ وصل هو كمان، وبيكون شو مبسوط انه رجع بالسلامه، وبيديله رمح من معاه هديه عشان يحمي بيه نفسه. وبعدها بيكون في 2 من الجواسيس عاوزين ياخدوا الرمح من شو، وواحد فيهم بيروح له وبيطلب منه الرمح، وان لما يخرجوا من هنا هيديله 50,000 يوان، لان النظام قال له ان ده الجاسوس، وقال له مفيش ضمانات تخليك تدفع لي 50,000 يوان. وبعدها بيروح ينام، وبالليل بيجي واحد من الجواسيس عشان يحاول يسرقه، لكنه بيقدر يمسكه، وقال له انت شكلك عاوز تسرق عين التكوين، تعالى نعمل صفقه حلوه، الحاجات اللي انت هتلاقيها هاخد 70% منها وانت تاخد الباقي 30%. وساعتها الجاسوس بيوافق، لكن في نفس الوقت بيكون باقي الجواسيس نزلوا الحفره وبيدوروا على عين التكوين، وطبعا ده من غير ما يكون حد عارف. وبعدها الجاسوس ده بيهجم على شو بالسيف، لكن شو بيقدر يفلت منه، وبعدها بيعلي صوته عشان يصحي كل اللي موجودين، وبيقول لهم ان في جاسوس عاوز ياخد عين التكوين لنفسه. وبعدها بيظهر حد جاي ناحيه الجاسوس، جاي ناحيته بسرعه كبيره وبيضربه، وبيكون هو المدير لو بيشاو. وبعدها بيقول للشبكه ان هو كان مخطط لكل ده، وكان ممكن ينزل بالليل يجيب عين التكوين، وده عشان يدي فرصه للجواسيس انهم يستعجلوا ويكشفوا نفسهم. وبعدها قال لقائد الشبكه جمع الناس اللي تقدر تحارب، ولازم تخليك هنا مع الطلبه عشان تحميهم، وممنوع على اي شخص معهوش سلاح يدخل معاهم الحفره، لانه مش هيقدر يواجه الاشباح من غير سلاح. وبالليل بتتجمع الشبكه وكل الطلبه، وده عشان يديهم المحاضره الاخيره قبل ما ينزلوا يجيبوا عين التكوين. وبيقول لهم المدير ان المهمه دي اهم حاجه عند الدوله، لانها بتحدد مستقبلنا كله، ونبه عليهم ان المدير لو بيشاو قوي جدا وبيقدر انه يدخل اي مكان في الاحطام، فلازم محدش يمشي وراه لان ده هيكون خطر عليكم. وبعدها بيروح له المدير بيشاو، وده عشان طبعا في شويه مجوهرات من اللي هو لابسهم، وبيقول له انه عنده صفقه بينهم، وانه هيساعده يدخل اي مكان في الاحطام، وده مقابل انه لو خد اي حاجه هناك تتقسم بينهم بنسبه 90% ليه و10% لشو. لكن شو بيرفض، وبيقول له انه مش عاوز يدخل حاجه من جوه، وانه فعلا قدر يكسب فلوس كتير النهارده وخلاص مش محتاج انه يخاطر. وقال له ان النسبه اللي هتخليني اعمل كده هي 50% لكل واحد، لكن ده بيضايق بيشاو، لكن برضه بيضطر انه يوافق لان ما عندوش اي حل تاني. بعدها بيكونوا مجهزين كل حاجه عشان يبداوا في طريقهم لعين التكوين، وده عشان يتخلصوا من ضباب الاحطام. وبتنزل واحده منهم وبتستخدم القوه السحريه، وده عشان تخلي الحفره تخرج سلالم يقدروا يمشوا عليها. واثناء ما هم نازلين فجاه بيحسوا بحاجه غريبه، بيحسوا بحاجه طالعه عليهم، وفي نفس الوقت القوه السحريه الداخليه لشو كانت هتبدا تخرج. وبعد ما بينزلوا الحفره بيلاقوا الجواسيس واللي كانوا بيحاولوا يسرقوا عين التكوين، لكن بيكونوا قاعدين قاعده غريبه. لا ثواني، ده بيكونوا كلهم ميتين. وبيكمل بيشاو طريقه وبيدخل كهف غريب، وبيقفل عليهم الكهف بعد ما بيعدوا، وفجاه بيظهر مجموعه من العفاريت طايرين فوقيهم، لكن بيبدا بيشاو يستخدم قوته السحريه، وبتبدا معركه كبيره بينهم. ولما بيقرب من عفريت منهم بيخاف منه وبيهرب بسرعه، وما بيكونش شو عارف السبب، لحد ما بيظهر واحد من الجواسيس واللي طلع عايش وكان عامل نفسه ميت، وبيكون متخفي في شكل عفريت، وبيقتل واحد منهم. وساعتها بيتكلم قائد الشبكه وبيقول ان الجاسوس ده قدر يستخدم الاجسام المضاده لما بعد الموت، وقدر يطور من قوته لحد ما بقت درجه سي. وحاليا باقي الجواسيس احرار ومحدش عارف مكانهم، لكن شو بيحرك الرمح بتاعه وبيخبط في واحد من الجواسيس واللي متخفيين في شكل العفاريت. وبيكون المدير بيشاو فكر انه عنده القدره انه يعرف مكانهم، لكن شو اقنعه انه ما كانش قصده، وانه كان بس بيحرك الرمح بتاعه. وبعدها بيحاول شو يتوقع مكانهم، وبيشاو برضه بيضرب على الفاضي لحد ما بيظهر قدامهم ضباب اسود غريب، وبتبدا مجموعه من الزومبي والهياكل العظميه تهاجمهم. وبيقول لهم زعيم الفرسان انتوا ازاي تدخلوا القلعه بتاعتي، لكن طالما دخلتوا يبقى مش هتخرجوا منها ابدا. وبيقول لهم بيشاو ان محدش يتدخل وان هو هيهزمه لوحده، وبيقول لهم ان الرمح اللي في ايده هو غالبا عين التكوين، ولو خدناه منه هنقدر نتخلص من كل حاجه بتحصل دلوقتي وهنقدر ننقذ دولتنا. وبدا يهاجم الزعيم بتاعهم وقدر يوقعه من على الحصان بتاعه وقتل الحصان. وبعدها بداوا الجيشين يضربوا بعض، لكن بيكون في سهم متوجه ناحيه شو، وقبل ما يجي في وشه بتتدخل سو وبتنقذه وبتكسر السهم. وكل ما بيحاول شو انه يحارب معاها بيلاقي كل الزومبي بيخافوا منه عمالين يهربوا من قدامه، فبيقرر ان هو يبعد شويه، وده عشان يراجع كل النقط السلبيه اللي جات له. وبيلاقي ان في نقط كتير من اخته شياو، وده بسبب انه مرجعش البيت لحد دلوقتي. وفي نفس الوقت بيكون في واحد من الجواسيس مراقبه، ولما بيقرر يهجم عليه بيرجع شو لورا، وبعدين بيستخدم قوته السحريه الداخليه وبيقتله بيها. وبعدها بنرجع لبيشاو واللي بيكون لسه بيواجه زعيم الهياكل العظميه. وبعدها بيروح شو مكان غريب لوحده وبيدخل رغم ان مكتوب عليه ممنوع الدخول. وبعدها بيشوف تماثيل شايله رمح شكله غريب وبيكون اطول من الرمح بتاعه، ولما بيقرب منهم عشان ياخد واحد منهم بيتفاجئ ان عينهم اتلونت احمر وبداوا يتحركوا وعاوزين يهاجموه. وعلى طول خرج رمحين من معاه وشغل قوته الداخليه وخرج السيف السحري من جسمه وبقى مستعد ليهم. لكن اول ما شافوا السيف السحري خافوا وساعتها انسحبوا بسرعه. وبيقول شو نعم، وانه لو كان يعرف ان الكائنات دي بتخاف من السيف ده كان استعمله من زمان. وبعدها بيقرب من واحد منهم وبيحاول ياخد منه الرمح،
لكن هو بيكون رافض لحد ما شو هدده، فاضطر ساعتها انه يسيبه. وبيكون شو فرحان جدا لان الرمح ده هيكسب من وراه فلوس كتير. وفي نفس الوقت ده بتكون المعركه شغاله بين شبكه السماء والارض قصاد الهياكل العظميه والزومبي. وبتكون شبكه الارض مش قادره تتحمل، وبيطلبوا من بيشاو انه لازم ياخد عين التكوين بسرعه. وساعتها بتتدخل ساو وبتبدا تقتل مجموعه كبيره منهم. انما بيشاو بيكون في منافسه مع قائد فرسان الهياكل العظميه وبيتنافسوا على رمح عين التكوين. وفي نفس الوقت بيكتشف قائد شبكه الارض ان معاه سيف سحري، والسيف ده خلى قوته تزيد فجاه. انما بيشاو فقائد الفرسان قدروا انه يكتفوا بمجموعه تعابين سحريه وخدوا الرمح وبعد عنه. لكن بيقدر بيشاو بعدها انه يبعد كل التعابين عنه وبدا يهاجمه مره تانية. وفي نفس الوقت بتشق ساو تشينغ طريقها لحد ما بتوصل لمكان عالي وبتراقب المعركه من فوق، وبتفضل تدور على شو لكن ما بتلاقيهوش. وفي نفس الوقت بيكون شو دخل الكهف السري وبيدور على اي حاجه ليها قيمه عشان يبيعها. وبنرجع تاني لبيشاو اللي بيقدر ياخد الرمح من القائد لكن ما بيحصلش اي حاجه. وبيكتشف ان ده اساسا مش عين التكوين، وبيلاقي قائد الفرسان داخل الكهف وساعتها بيدخل وراه. لكن القائد بيلاقي كل الحراس محدش فيهم معاه الرمح بتاعه، وبيلاقي بيشاو جه وراه. وساعتها قال للحراس انهم يقتلوه، وبقى بيشاو متحاصر ومش عارف يدخل. وبيكون شو وصل لعين التكوين، واول ما بيدخل قائد الفرسان بيشوفه وساعتها بيجري عليه عشان يلحق عين التكوين قبله، لكن ما بيلحقش وبياخدها شو. وفي الوقت ده بتنور في جسم شو وبيخرج منها طاقه كبيره، طاقه بتخلي كل الزومبي والهياكل العظميه تتكسر وتموت، والبشر بيبداوا يختفوا، والضباب بدا هو كمان يختفي. وبعدها البشر بيبداوا يظهروا تاني في نفس المكان بتاع المعسكر القديم، والطلبه البنات بيفضلوا يعيطوا، وده لانهم مش مصدقين ان الكابوس ده انتهى. وساعتها بيكون شو مختفي، وجيانغ وساو بيدوروا عليه في كل حته لدرجه ان بقى في اشاعه ان هو اتقتل على ايد قائد الفرسان. لكن فجاه بيلاقوه داخل عليهم وبيكون لابس كل الاكسسوارات اللي هو كسبها، وبيسلم على جيانغ وقال له ان شاو تشانغ قالت له انه لازم يروح للمعلم شيفن وده عشان يسجل الاسلحه بتاعته. وبعدها بيكون ماشي في الغابه، بيكون مروح وبيتفاجئ ان اخته شياو مستنياه فوق شجره وبتنزل عليه وبتحضنه وتعيط لانها كانت خايفه يحصل له حاجه، واعتذر لها انه اتاخر عليها وسابها في البيت لوحدها. بس هو عارف بيصالحها ازاي، وعدها انه هيخليها بكره تاكل في مطعم غالي، وقال لها انه كسب فلوس كتير في الاحطام، ووراها الساعه والسلاسل الذهب. وبعدها بيمشوا سوا عشان يرجعوا البيت، وبيقابلوا العمه لين والعم ليه، واللي الحمد لله اطمنوا عليه. وقال له شو انا استفدت كتير بتدريباتك على السيف في الاحطام، ولولاها كان ممكن اموت. وبيقول له انه هيرجع يتدرب معاه تاني. ولما بيدخلوا البيت بيخرج شو من جسمه كورتين صغيرين، واحده سودا والتانيه ملونه، وقال لها انه خدهم من الاحطام وهم بيعتبروا غذاء قوي لاجسام الطاقه. وبعدها بيديها 2 من التفاح السحري اللي كان في الاحطام، ولما بتاكله بيظهر السنجاب وهو متضايق، لكن شياو بتكون مبسوطه بيه وبتقرر انها تربيه معاهم في البيت، وبتفضل تاكله شيبسي. لكن شو بيسيبهم وبيدخل الاوضه، وساعتها بيخرج عين التكوين، ولما بيجرب يستخدمها بيلاقي نفسه طاير فوق المدينه وشايف كل حاجه. لكن شياو بتجيله وبتقول له انها خايفه انه يسيبها تاني، لكن هو طمنها وقال لها انه مش هيروح في اي مكان، وانهم بكره هيشتروا ثلاجه وهيخرجوا يتفسحوا، وده طبعا بعد ما يبيعوا كل الاكسسوارات اللي معاه. وبعدها بنروح لاجتماع شبكه السماء واللي دوروا كتير على عين التكوين، لكن محدش يعرف انها مع شو، وقالوا انهم شاكين في واحد من الجواسيس وانهم لازم يلاقوا طريقه يتعاملوا معاهم بيها. وكمان قالوا ان جانغ قال ان في طالبين موهوبين وهم لو شو وسون شينغ، بس مستغرب انه لو شو مكتوب انه درجه زد وهو باين عليه انه قوي جدا. وبيقول له انهم هيحطوا لجنه وده عشان تراقب كل الطاقه اللي بتخرج من المدينه، ولو حد شاف اي طاقه غريبه مشابهه لعين التكوين هيروحوا هناك بسرعه وساعتها هيقبضوا على صاحبها. وبيقول لهم في اخر الاجتماع انهم لازم يستعدوا عشان الحرب لسه شغاله ولازم نفتح باقي الاحطام. وبكده نكون وصلنا للنهايه. عاوزك تنزل تحت تكتب لي رايك عن الحكايه، وعاوز اقول لك ان الحكايات اللي جايه اجمد بكتير، فيلا انت مستني ايه؟ انزل تحت اتاكد انك مشترك في القناه، وتاكد كمان انك مفعل زر الاشعارات، وده عشان تكون اول واحد يشوف اي فيديو جديد ينزل على القناه ان شاء الله. وطبعا مش هننسى اهم حاجه، اذكر الله وصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ودلوقتي هسيبك مع حاجه مختصره عن الانميات اللي نزلناها على القناه، صدقني لو طلعت ما شفتهمش انت فايتك كتير. بنرجع تاني لشو، وحاليا هو راكب عربيه من عربيات المدرسه واللي بتكون رايحه تامن المنطقه اللي هيتفتح عندها الاحطام، وما بيكونش عارف هي ايه الاحطام دي اصلا. وجيانج بيقول له ان هو كمان مش متاكد، بس غالبا هي حاجه سابتها الكائنات الفضائيه بعد غزوها للارض، وظهر منها كذا واحده بعد التغيير اللي حصل في العالم. وكمان سمع ان المعلمين بيروحوا هناك يقاتلوا، وده عشان يكسبوا حاجه منها زي الاحجار السحريه والاسلحه السحريه، لكن اهم ما فيها عين التكوين واللي بياخدها بيقدر يخفي كل الاحطام. وقالوا ان دولتنا قدرت مره واحده تاخد عين التكوين، وحصل كل حاجه في هدوء وما حصلش اي حاجه خطيره. وبيكمل كلامه انه سمع عن سيف خطير كان مع واحد من شبكه السماء وكان موجود بالسيف ده هناك. وبعدها بيوصلوا لمخيم ماينغ واللي بيكونوا هيستقبلوا
يستقروا فيه. وبيقول لهم المعلم شيفن ان كل حاجه هتحصل هنا سريه جدا، واللي هيسرب اي معلومه منكم هيتحول لمحاكمه عسكريه. وهم رايحين ياكلوا بيشوفوا مجموعه من الناس قاعدين بعيد ولسه ما كلوش، ولما شو كان شايل الاكل بتاعه وقفوا ليه واتريق عليه وقال له انت اكيد فرحان دلوقتي لان الاكل اللي هنا احسن من الاكل اللي في البيت بتاعك. وساعتها شو بيشوف سيو وهي واقفه وراه فما بيتكلمش وبيمشي، ولما بيلف ليه وراه ما بيلاقيش حد، وبيكون كل الطلبه بتاكل على الارض لحد ما بيظهر راجل غريب وبيعدي من فوق اكل شو، وفجاه حد بيجيب له كرسي وبيقعد عليه، وساعتها بيتضايق شو وبيروح يقول له قوم وقف، فقال له مالكش دعوه انت، وضربه ووقعه على الارض وبيرجع ياكل. ولما المعلم شيفن دخل وسال مين اللي عمل كده محدش رد عليه، وخلى رجالته ياخدوا الراجل العجوز ويخرجوه، وبيقول شو انه ما عندوش صبر على الناس البارده دي، وبيقترح عليهم جيانغ انهم بعد الاكل يتدربوا لان منطقه الاحطام بيكون فيها الطاقه السحريه كبيره جدا، وده هيساعدهم على التطور اكتر. وبالليل الفريق كله بيتدرب وبيكونوا مركزين لان ما ينفعش اي حاجه تشتت انتباههم. وساعتها بيروح ليو وبيفضل يكلمه وبيحكي له عن ايامه اللي قضاها في دار الايتام، وده اللي بيضايق ليو جدا، وبيكسب شو من وراه نقط كتير، وبيكون شو عاوز يكلم اخته عشان يطمن عليها لكن ما بيكونش فيه اي شبكه في المخيم اللي هم فيه. وتاني يوم الصبح وهو بياخد الاكل بتاعه الطباخ اداله اكل زياده وقال له انا خدت بالي انك ما اكلتش كويس امبارح. ولما وصل للمخيم لقى واحد جايب له كرسي وقال له تقدر تقعد عليه، لكن شو رفض لانه عاوز يقعد مع زميله جيانغ، واللي بيقول له هو انت ناوي تفضل تضايق ليو لحد امتى؟ فقال له لحد اما يوافق انه يلعبني ريست لان اخر مره لعبته فيها قوتي زادت فجاه. وبيفضل يطلب من ليو ان هو يلعبه لكن هو بيرفض وبيحاول انه يهرب منه من كل مكان، لكن شو دايما برضه بيكون وراه لحد ما بيقرر ليو انه يواجهه وقال له مش هنلعب ريست، هنواجه بعض احسن. لكن المعلم شيفن سمعهم ورفض فكره المواجهه وقال لهم ان انتوا ممكن في المستقبل تكونوا زمايل وما ينفعش يكون في بينكم وبين بعض اي عداوه، لكن الريست مفيش فيه اي مشكله، وبعد ما تخلصوا برضه ترجعوا زمايل واصحاب تاني. وبعدها بيجي وقت اللعب وبيكون كل الطلاب واقفين عشان يتفرجوا، وبيكون ليو متحمس جدا، لكن اول ما بيبداوا اللعب شو بيكسبوا بكل سهوله وبيقول ان قوته زادت تاني، وبيفضل يشكر ليو كتير، وده اللي بيفضل يضايقه النقط بتزيد عند شو. وساعتها بيقرر المعلم شيفن انه يلعب ريست مع شو، لكن شو بيقدر برضه انه يكسبه بكل سهوله، وبيقول له المعلم انت ليك مستقبل كبير. وتاني يوم بيشوفوا الضباب نازل من ناحيه الجبل وبيسالوا شو هو ايه ده، فجيانغ بيرد عليه وقال له ان هي دي الاحطام ولازم نلاقي العين قبل ما الضباب ده يقرب مننا.